انا فنان اليوم ما فيني اكذب اقول انا ما بعرف فلان او بعرف علان. رديت على موضوع نوال اللي كان من يومين viral، في ناس حست انك زعلان. شامي ما بفهم شو بغني. لا، نوال نجمة كبيرة وما بينزعل منها، بس أنا عتبان عليها إنه هي لازم تكون مطلعة على الجيل الجديد. هي فنانة كبيرة وعريقة وبتقدم موسيقى لجميع الأجيال، وإذا ما عندها اطلاع على جيلنا في مشكلة. نوال تقبريني أنت. بس هي حطت لك قلب. أو أنا بموت عليها، مش بس بحط لها قلب. بس اليوم في جزء لا يتجزأ من الذوق العام، نحن ما فينا نقول ما بنعرفهم، بالأخص كوننا أولاد المهنة والفن. أول شيء من باب الاحترام، ثاني شيء من باب الاطلاع. أنا فنان اليوم ما فيني أكذب أقول أنا ما بعرف فلان أو بعرف علان، لا أنا بعرفهم كلهم وأنا مطلع وأنا بحب الكل وبحب جميع الأذواق، لأنه هدول فنانين موجودين ومحترمين، ولازم نحن كلياتنا ندعم بعضنا. وما فينا نقول لفنان عنده مئات الملايين ومليارات الاستماع أنا ما بفهم عليه. أنت دايما بترد على ال social media ودايما بتطلع بتحكي، هذا الشيء بتحب تعمله ولا احيانا بتتردد؟ احيانا بتقول لا خليني اطنش، لا لازم ارد. دائما بحسك تحب تحكي مع الناس على ال social media. مني الحدا اللي دائما برد، بس بوقت الضرورة القصوى اكيد برد. بس اذا بقيس كل شيء بينحكى عني على ال social media فانا بضل على انستغرام. لا انا برد 10% من اللي بيجيني، بس احيانا في اشياء ضروري قصوى مثل ما عم لك، مثل موضوع التنمر على الاطفال، مثل موضوع تسييس معين عم بيصير اتجاه فني او اسمي. فانا برايي بزمننا الحالي هو الشفافية والوضوح اتجاه الجمهور هو اقل شيء بقدم لهم اياه. ما في داعي الى الغموض المبالغ فيه، في امر وجب عليه التوضيح فانا بطلع ببساطة بوضح لهم، وهن عليهم في مصداقية كبيرة بنيتها بيني وبينهم انه يصدقوني ببساطة. فترة شفناك بتدافع عن جمهورك البنات تحديدا الصغار بالعمر، والناس كثير حبت هذا الشيء منك، فقد مهم كان لإلك انك تحكي وتطلع وتحكي عن هذا الموضوع؟ من اللامنطقي اللي بيطرح اتجاه اطفال عمرهم 7 8 ل 10 سنين، بالاخص انه انا موسيقتي الى جميع الاعمار، يعني انا بيسمعني ال 30 وال 40 وكل الاعمار كتر خير الله. plus هذا شيء استثنائي، كان عندي الاطفال بيحبوني لشخصي لموسيقتي، ما فيني اعرف 100% ليه، بس انا بحس واجب مني كفنان هن بيحبوه ومآمنين فيه، واللي الكل بيعرف قد ايه صعب انه نجذب جمهور الاطفال، فانا واجب اني دافع اكيد عن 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 كيف بيتفاعلوا، عن مشاعرهم، وعن عن عدم التنمر عليهم الاطفال هدول.